تاهو، جتني مدري ايش، وتتفاخر. يعني حتى قبل قلت امي تقول اللي والله عيب. هاي ام الوسخ، هاي امها تقول امك هي مو كانت تفشرين على العراق ولابسه صلوخه تتمرقصين تقولين اللي بيه تربينا. دمشي لك قندره، وانت حالك حال القنادر. بعد ترى يمي انت هسه انزل عليك اكفخش بالبيت وانا على ابوك ابو حتى فهدا وياك. شنو هاي؟ هذا الطلي مالك يمشي وراك وتاخذين مال بلاش تصرفين عليه. انا ارد عليك انت باع. هاي اللي صايرة شريفه وتقط بالعالم، اللي عندها G class مطيها بلاش وتاخذ شقق بلاش مقعديه بالبوابه. هاي حتى التفاحة مالتها بلاش. هاي حبيبتي احنا جبنا منه ابويا، مو مثل القرن ما تشبه داوي. امك صايرة عندها قرون. صوروا البث، نزلوا لها اياه، سووا لها tag. شوفي ليش ترى انزل اتفل عليك بنص المجمع، انت قاعدة مال بلاش. 100 نعال ارقعك، فهمتي؟ بس اتفل عليك. روح اشتكي علي، okay؟ روح اشتكي علي بربوق. يلا تحكي على تاج راسي، تاج راسك وراس ابوك والخلفك. تذكري ماضيك شنو انتي؟ على الاقل اني ماضي من زمان خير، ما ماخذه من واحد. انت شنو ماضيك؟ طلعتي بالفيديو مالتك وتفشرين على العراق، كل اللي لزمك يكفخك، هو مو صوتك، صوت القشمر اللي طاش شقه، وصوت القشمر انت قلتيها بلسانك طاش السيارة، يعني هو قشمر واللي وراك قرن. هذا فهداوي القرن اللي مكيف مرته يعطيها للزلم، يسوي اعلانات ويصف براسه، وانت العتب مو عليك. ولاقيني انا بالمجمع، ترى انت بال 14 موجودة قبالي.